ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. الراجل ده اسمه جينشي، بيكره التغيير جدا. الراجل دوت منضبط جدا في مواعيده. كل يوم بينام الساعة 10 وبيصحى الساعة 6 بالظبط. بيقوم يطهر نضارته من الفيروسات زي المستشفى بالظبط. حتى بعد ما بيستحمى ما بيسيبش نقطة مية في الحمام، كل هدومه متنسقة ولبس كله ثابت، وكل حاجة بيعملها بيكون حاطط لها خطة الأول. وصارم جدا، وبيعمل كل حاجة في الحياة بدقة وبخطة، وبيعملها بصرامة جدا. اشتغل في مكتبة لأكتر من 8 سنين، وعمره ما اتأخر قبل كده، وعمره ما ارتكب خطأ. وهو مسؤول عن إعادة الكتب وإرجاعها وترتيبها، وكل التفاصيل دي بيعملها بطريقة مثالية. بس المثالية اللي هو فيها دي خلته سنجل لغاية دلوقتي. بس هو برضه بيكراش على واحدة، جوان، شغالة في سوبر ماركت مدمنة تنظيف. جينشي أول ما شافها قال إنهم متناسبين جدا. كان بيسجل كل تحركاتها كل يوم، وقرر إنه يعترف لها بحبه في اليوم المية، وكان متوتر جدا ساعتها. أخد كشكول ودخل بعد تخطيط كتير واستعداد، وبعد ما خلص كلامه ما تخيلش إن اللي لفت ما كانتش جوان، إنما كانت بنت غريبة مهملة جدا. وجينشي اتوتر من إهمالها ده فهرب على طول، وهو بيهرب نسي ياخد الكشكول بتاعه. رجع للمكتبة وما كانش مطمن خالص، اتعصب جدا لأن في حاجة غريبة بوظت خطته. فخلص شغله بالليل وراح يدور على البنت اللي كانت واقفة الصبح. وبعد ما قعد يسأل كتير وصل لبار. شيوجن كانت بتغني ساعتها على المسرح، والبار عبارة عن مكان وسخ أصلا فهيموت منه. بس لما سمع صوت مألوف بيغني جينشي اتصدم. ما تخيلش إن شيوجن شافت المذكرات، لا وغنتها كمان. في الوقت ده جينشي مشي وكله إحراج. شيوجن لحقته وقالت له هدور لك على حبيبتك كتأسف مني. وجينشي أخيرا لقى فرصة إنه يكون مع البنت. فكر إنهم هيعيشوا في نعيم مع بعض، بس مين يعرف إنها قذفت جبهته. أنا بكره الأسلوب ده. روح المستشفى اكشف الأول. جوان المريضة بإدمان التنظيف كانت دايما منزعجة، ما كانتش بتاكل مع أهلها، وكانت بتغسل إيدها لدرجة إن الجلد بيقشر، وملهاش صحاب، وكانت كارهة حياتها من بدري أصلا. فما كانتش ناقصاك أنت كمان. ومشيت من غير ما تبصله بعدها. وشينجي فضل ملاحق من شيوجي. نفسها جينشي انضم لفرقتها، بس هو هيوافق يعني؟ الحياة الطبيعية خلته يجيب آخره، فرفض دعوتها وافتكر كلام جوان. روح لمستشفى تعالج. مفيش حل. جينشي راح المستشفى علشان يغير نفسه. الناس هنا كلها غريبة. في بنت على طول لابسة لبس المطر لأنها بتخاف من قرف العصافير يقع عليها. في راجل بيلبس لبس أطفال لما حد بيبصله بيبقى عايز يقتله. والست اللي بتعيط على طول من غير سبب. جينشي لما شافهم حس فجأة إن إدمان التنظيف ولا حاجة جنبه، وهو جاي يمشي الراجل ده حضر وهرب منه جينشي، وراح بسرعة على المغسلة عشان ينظف هدومه. وراح لجوان تاني بس لسه مخلصش كلامه، وشوجين جت عايزاه يشترك في فرقة الموسيقى. وجينشي اضطر إنه يوافق من تشجيعها. كده كده أغنية شيوجن معمولة من مذكراته، فلو دخل معاهم مش هتعتبر سرقة الأغنية. بعد ما وافق جينشي طلب كذا حاجة، إنه عايز يغير من إدمانه للتنظيف والوسواس القهري. شيوجن وافقت، واول خطوه كانت انها خدت ساعته. وما كانش عارف ينام خالص لانه مش عارف يظبط المنام، فقعد يهبل شويه، بس مهما عمل قلبه مش مطمن ومش عارف ينام برضه، لغايه لما صحي من كابوس. فجاه لما بص للساعه لقى الساعه 9 وشويه، فجري بسرعه نظم نفسه وراح للمكتبه. والمدير كان في اجتماع في الوقت ده. صحابه كلهم سقفوا له لما دخل. لمده 8 سنين لاول مره يشوف جينجي طبيعي زي البشر. طلع ان هو كمان ممكن يتاخر. وتدريب الموسيقى بدا بسرعه. مسح البيانو الاول وبدا يعزف. شيوجن وهي شايفاه بيعزف اكتشفت انه موهوب جدا، وكان بيعزف موسيقى حلوه جدا. شيوجن كان مسحوره بيه، اتحمست جدا في حضانته، على الرغم انها في حضنه بس ما كانش بيستمتع. زقها جامد وجري بسرعه على المغسله. مع اقترابه من شيوجن بالوقت بدا يفهمها، وسبب انها عايزه تشترك في مسابقه هو ان حبيبها القديم حكم فيها. ولما كانت معاه اكتشفت انه بتاع بنات، ومش بس عنده زوجه وحبيبه، لا كمان بيمشي مع بنات. بس لما الصحافه اكتشفت موقف شيوجن ضعف، واعتبروها كخراب البيوت لانه متجوز. بس شيوجن بتقدر تحب وتكره عادي، فلو هتنتقم يبقى لازم تنتقم على كبير. وبدأوا يتدربوا في الأيام اللي جاية كلها، مش بس على الأغاني إنما بتدرب جينشي كمان. والمسابقة جت بسرعة. شيوجن طلع كل اللي جواه وهي بتغني الأغنية في حفل الغناء. وبعد ما خلصت، الحبيب القديم اللي عارف قصة الأغنية كان شوية هينفجر من العصبية. وبعد ما تم نشر العرض بتاعهم بقوا مشهورين جدا على السوشيال ميديا، بس ما كانوش يعرفوا برضو إن الخطر بيقرب منه. بقالي كتير ما قابلتكش جينشي. لسه فاكر الطفل ده؟ طفل عمره 8 سنين، أذكى من أقرانه كلهم. الطفل ده ذكائه يتعدى 200 واحد. كان سريع الحساب. ذكائه كان 20 ضعف البالغين في الحفظ، في العزف. كل دي حاجات بسيطة بالنسبة له. وأول ما اتشهر شوية الصحافة عملت عنه أخبار، ومن هنا اتعمل له برنامج مخصوص. البرنامج كسب كتير من نشره. وجينشي هو الطفل العبقري ده. بس الطفل العبقري ده كبر وما عملش أي إنجاز في حياته، وما كانش مبسوط نهائي لما اتشهر، ويعتبر معاش طفولة أصلا. وجات له دعوة من الجامعة الأمريكية كمان اللي هم عايزاه يروح. بس وهو صغير قوي كده، هل نفسه يروح فعلا؟ والضغط بدأ يتراكم عليه وهو مش عايز يروح. في آخر البرنامج المذيع عرفه الإجابات الأول، بس هو استقصد يقول غلط. والمذيع فكر إنه هيقدر يمنعه، بس كلنا ممكن نتخيل النتيجة. البرنامج اتقلب وفشل، والمعجبين بدأوا يشتموا فيهم، والوضع بقى صعب، والصحافة لحقتهم كمان. بس في الوقت ده الناس اتزحمت على والدته لحد لما وقعت. وجينشي أحبط تماما وهو بيبص لجثتها. والأم كانت بتقول له دايما قبل ما تموت
انه يقص ضوافره ويغير هدومه، فاضطر انه يستخدم الطريقه دي علشان يتخلص من احساسه بالذنب. مفيش حد بيتولد غريب، طفولته المزعجه دي سابت في قلبه جرح لا يختفي، فلما قابل المذيع تاني دي كانت ردة فعله. المستشفى كمان بعتت اشعار ان هيكون في جمعيه للمساعده المتبادله، ولازم الكل يجيب الانسان اللي غيره ويحضر. لما اخد الدعوه ما كانش عارف يختار مين، وقف بره السوبر ماركت مش قادر يخش. ايه ده، عايز تديها لجوان صح؟ لحسن الحظ الام كانت موجوده تساعد، فدخل وادى جوان الدعوه بنفسه. شيجون فرحان وهي بتشوف ده، كانوا واقفين بره مستنيين الفيلم. بس هما بيتكلموا جوان اكتشفت ان شيجن كانت محتليه قلبه كله اصلا. تغيير جينشي ما كانش له علاقه بقدره الدكتور. ايه، روح اديها للشخص اللي نفسك فيه بجد. رجع للسوبر ماركت واول ما شافها اداها الدعوه وجرب من الاحراج. الخطوات الغريبه دي فرحته بجد، بس هو ما يعرفش ان المذيعه للسنه دي راحت لصديق جينشي علشان تزود الحماس. صاحبه ما كانش عارف تقريبا، فعمل له ايديت للفيديو، وفي لحظه جينشي بقى محور حكاوي الناس والناس بتتكلم عنه. ما كانش بيقدر غير انه يستخبى في بيته. وفي لحظه الجمعيه بدات والمرضى بداوا يتكلموا عن نفسهم، بس الجمهور كان عادي قاعدين ولا مهتمين. علشان يخلوا الموضوع يتطور اكتر جت المذيعه لهنا، وجينشي طلع بسرعه طلع كل اللي في قلبه من ألم وإحساس وظلم وعدم رغبة. ودي كانت أكتر لحظة له من سنوات. حس بالراحة دي جينشي تخلص من تظاهره وعيط بلا صوت بمساعدة الدكتور، والمذيع صعب عليه وساب المكان بعد ما سمعه. وهما مروحين كانوا ماسكين في بعض، بس جينشي شكله كان عايز يقول حاجة، كان شكله قلقان طول الطريق. وأخيرا وبكل شجاعة اعترف لشيجن بحبه. شيجن، على الرغم من إنك فوضوية ومش مرتبة وغريبة ومش شبهي ومش بني آدمة، بس الموضوع غريب. إيه، أنا حبيتك مع ده كله. البوسة المفاجأة دي خلي جينشي اللي عمره ما ارتبط يغمى عليه. بقى عندي حد بحبه. العالم مليان بالحاجات القذرة والمعقدة محدش فيه بيفهمه غيرها. وبكده بينتهي الفيلم. ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة وشير كتير. مع السلامة.